Intro. المعروف على رمضان انه شهر الصيام والسرور والفرح والشميه والبقى البلبوز وهذوك الصوالح، يعني c'est très important. Mais كاع كيما هكا كاين شي صوالح ينرفوني في رمضان، par exemple les publicités، plus précisément les publicités تاع القهوة. ما فهمتش انا زعما c'est quoi ال délire، كل عام هادو اللي يديروا les publicités تاع القهوة يزيدوا في بالهم. هذا العام في رمضان جاني concept شباب، pub تاع القهوة، نجيبوا مراة وراجل زعما يهضروا، تقول له اه. داروها داروها داروها. شوف، au pire جيبوا في الحومه ويبقى يغنوا. داروها داروها. Est-ce que داروها راب؟ اقتصادية، اي vraiment اقتصاديه، اي. شري قهوتنا ماكش حاتندم عليها. اي اقتصاديه، اي vraiment اقتصاديه، اي. قهوتنا مش كيما الاخرين، حنا ماشي خيانين. Parce que قهوتنا مليحة وفيها protéines. Économique، زوج باكيات يسوا paquet واحد زوج تاع باكيات. الاخرين. باكيات، voilà. Voilà. السلام عليكم، جيزي دوم الفرحة في كل شهر رمضان تمنح لكم الفرصة باش تربحوا smartphone كل يوم. وباش تبارتيسيبيو لهذا ال concours ما عليكم الا تدخلوا في ال site تاع جيزي.dz وتبعوا les. مراد، c'était prévu نبعتوه مع ال smartphone، هذا cadeau معاه. ادخلوا ال site تاع جيزي Point com Point DZ. Point DZ. خربتها مراد، علاش علاش؟ C'était pas exprès، c'était pour les argumentations.